خاطب دريه وما عارفش هذيك الناس اللي غتناسب معاهم واش ناس مصوابين ولا ماشي مصوابين. عندي لك الحل، سير عندهم نهار عيد الكبير وحضر معاهم الذبيحه. عندك حاله من 3 ديال الحالات. الحاله الاولى غتلقاهم مخدمين الامداح النبويه ولا الموسيقى الاندلسيه، مبشورين ضاحكين لابسين القفاطن والجلالب، باها وخوها تعاونوا الجزار، خطيبتك وخواتاتها موجدين الماء والكراطه تيهضروا وتيضحكوا بحال شي وريضات. مهم تتصوب اتاي معمر بالصواب والاداب. في هذه الحاله عرف راسك طحتي على فاميله بحال المنتخب الوطني، كل واحد في البوست ديالو. مبروك مسبقا والكادو نصيفطو لولدي من كندا. الحالة الثانية لقيتيهم مجهدين التلفازة والمسجلة والروبينيات، خطيبتك مطيحينها المسلمين، ماماها هي اللي تذبح والجزار معاونها، خوها لابس عباية وهاز الكراطة، اختها تتقلب على بريكة، بوها تيشوف فيك وتيقول لا حول لا حول. في هاد الحالة عرف راسك تزرفتي، وقبل ما يطلع معاك قول لماماها خالتي هاد الشوا خصو كوكا، الا قالت ليك كوكا كاينه قول ليها نجيبها خالتي والماس، الا قالت ليك والماس حتى هي كاينه نبقى متبع مع جد امها جميع المناضات واي زمر ما يكونش عندهم في الدار، وعيط جبد حفيان حتى لعند امك، وعيط لي انا نجوجك عطا الله بنات الصواب. الحاله الثالثه لقيتي باها صوته في التلفازه والمسجله، هو اللي تيذبح، هو اللي شاد الرجلين، هو اللي تينفخ، هو اللي تيتنفخ تيغوت، جيبوا لي الكراطه، جيبوا لي نعمرتها. امها باكيه تتشوف فيك وتتقول لا حول لا حول. خطيبتك تتشوف فيك تتغمز فيك وتتقول عتقني صوفيني. في هذه الحاله عندك جوج حالات. الحاله الاولى غتصوفي البنت الضرب على نسابك وعندك الاجر. الحاله الثانيه غتصوفي البنت غتبدا خيطي بيطي عند نسابك. في هذه الحاله انت غتزوج بالبنت، باباها غيتزوج بيك. مبروك الزواج وعواشرك مبروكه.